تاريخ اليوم نموذج يظهر لنا تاريخ اليوم، لكن نستطيع أن نتحكم بتغييره، زيادة يوم أو إنقاص يوم أو زيادة 6 أيام أو إنقاص 6 أيام عن طريق الأسهم الموجودة على لوحة التحكم، الأعلى والأسفل، زيادة يوم أو إنقاص يوم، والسهم اليمين أو اليسار زيادة 6 أيام أو إنقاص 6 أيام. لنلاحظ النموذج الذي سوف يظهر لنا، هذا هو تاريخ اليوم، وبالإضافة أنه يعرض في هذا المربع اسم اليوم. نلاحظ أننا عندما نزيد يعرض لدينا اسم اليوم، وإذا ضغطنا سهم اليمين نلاحظ 17 أصبحت 13، أما سهم اليسار عادت إلى 17، أيضا سهم اليسار عادت إلى 11. وفي كل الأحوال هذا المربع يعرض لدينا اسم اليوم. لنلاحظ ما يتم في هذه الأسطر البرمجية، إنها تتحسس في ما يتم النقر عليه بالكيبورد. فإذا نحن الآن في النموذج، ومن ضمن هذا النموذج نطلب أن تتحسس في الكيبورد. فإذا هذه الأداة الموجودة هنا هي التي تتحسس بالكيبورد. هذه الأداة تم اختيار عند النقر على الكيبورد، السهم يمين واليسار. فإذا البرمجة غير موجودة عند تفعيل البرنامج، فقط عند تفعيل البرنامج تأخذ هذه الأداة التاريخ الحالي. أما البرمجة الموجودة هنا هي خاصة بالأداة خانة إدخال التاريخ. بخانة إدخال التاريخ تتحسس ما هو الكيبورد الذي ينقر. إذا كان الشرط الأولى، إذا كان الكيبورد رقمه 38 فإذا يؤخذ التنسيق التاريخ إلى زيادة 1. أما إذا كان 40 وهي أرقام خاصة بالأسهم الأعلى والأسفل، وهذا الرقم خاص بالسهم اليمين واليسار. فإذا برمجية جدا جميلة ومفيدة للمستخدم، إنها تعالج الإف وتعطي احتمالات الإف إذا كانت بأرقام أخرى. وفي خط النهاية السطر الأخير هذه الأداة التي تعرض اسم التاريخ. هذا الرمز يعطينا اسم اليوم، هذا التاريخ الذي نحن فيه، ما هو اسم اليوم. انتهينا من برمجة اليوم. أرجو أن تكون مفيدة لكم. نلتقي غدا إن شاء الله.